صباح الخير، وحشتوني جدًا. عملنا مع بعض وصفة بريوش قبل كده والحمد لله كانت ناجحة جدًا وعجبتكم أوي، ففكرت إن أنا أعمل لكم وصفة جديدة للبريوش هي سهلة، مكوناتها بسيطة موجودة في كل بيت ومش محتاجة كمان لبيض، والنتيجة بريوش قطني وخفيف ومورق كمان بس بتكنيك جديد تابعوا معانا للآخر وبطريقة سهلة وبسيطة. لو أول مرة بتشوفوني أنا مها علي، اشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش، ويا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك. نبدأ الطريقة ونقول بسم الله. وزنت 400 جرام من الدقيق متعدد الاستخدامات، منخول طبعا، وممكن تستخدموا دقيق مخبوزات مفيش مشكلة، لكن هو هيبقى فيه فرق واحد بس هقول لكم عليه. وقُلت أعايره قدّامكم بالكوباية عشان اللي بيحبوا المعيار بالكوبايات، طبعًا أنا استعملت هنا أكواب معيارية، وال400 جرام عملوا 3 أكواب من الدقيق. عملت حفرة صغيرة كده في النُص حطيت فيها تقريبًا ربع كوباية من المَيّة الدافية، هنضيف 3 معالق كبار من السكر ونقلّب كويس لحد ما نتأكد إن السكر داب، ولو حابين تستبدلوا السكر بعسل نحل ممكن. هنضيف معلقة كبيرة من الخميرة الفورية في الحفرة دي وهقلب كويس لحد ما اتأكد ان الخميرة دابت. لو الخميرة قلقانة منها وحاسة انها ممكن تكون مش كويسة، استني شوية لحد ما تتأكدي بان يطلع فقاعات على الوش، لكن لو زي ما انا واثقة فيها كده بإذن الله توكلي على الله واشتغلي بيها على طول. هضيف كمان علبة من الزبادي اللي هو الرب، العلبة هنا عندي 175 جرام، لو علبة الزبادي اللي عندِك 125 جرام استعمليها برضه مش مشكلة، لإن كده إحنا هنربط العجينة في الآخر بالمَيّة ومش هاستخدم حليب خالص، أنا هاكتفي بس بالمَيّة هنا في الوصفة دي. الزبادي بيدّي طراوة وهشاشة لعجينة البرياش رائعة. على فكرة الوصفة دي تحفة، ينفع تستخدم كمان في الموالح لو عايزين تستخدموها حادق حسب الحشو اللي هتحطوه، بمجرد بس هتقللوا كمية السكر لمعلقتين بس مش 3 معالق. باضيف هنا نُص معلقة صغيرة من الملح، ولو هتعملوها للحادق خلّوها معلقة صغيرة، وهنضيف معلقة صغيرة من الbaking powder وهنا وظيفته كمُحسِّن. الناس اللي هتستخدم دقيق خبز فمش محتاجة إنها تضيف المعلقة دي، وده الفرق اللي قُلت لكم عليه. بنضيف 4 معالق كبار من الزيت، يعني تقريبًا ربع كوباية زيت، استخدمت زيت زيتون وممكن أي نوع زيت نباتي متوفر عندكم تستخدموه. وشوية بشوية هابدأ أدخّل الدقيق واحدة، واحدة مع خليط الزبادي والخميرة اللي كان في النُص. ليه؟ أنا عايزة الدقيق يختلط بالخميرة اللي عندي ومش عايزة الدهون تدخل دلوقتي، لإنها لو دخلت على الخميرة بتغلِّف الحبيبات وبتخلّيها ما تشتغلش بالكفاءة المتوقعة. بس سِبت الإسباتيولا بقى بإيدينا كده بنبدأ ندخّل الزيت آخر حاجة واحدة، واحدة، ونعجن واحدة، واحدة مع بعض. هنستخدم طبعًا مَيّة دافية، جنبي تقريبًا نُص كوب من المَيّة الدافية، مش هاحط كُلّه، بنضيفه بالتدريج مع العجن لحد ما نوصل للقوام اللي إحنا عايزينه. العجينة بتتلم معايا تمام أهي، بصوا اتلمت ونضفت الباول اللي بعمل فيها، لكن أنا عايزاها ملزقة شوية فبضيف معلقتين 3 من المية لحد ما توصل زي ما انتوا شايفين كده العجينة مطاطية وبتلزق. عجنتها حوالي 8 دقايق وبعد 8 دقايق لسه بتلزق في ايدي، ولكن بصوا أخدت قطعة بالإيد التانية طرية وجميلة ومظبوطة وكله تمام. يعني ما تتخدعوش انها لسه بتلزق في ايديكوا، لا جربوا بالإيد التانية، لو لقيتوها تمام يبقى هي كده جاهزة معانا. بندهن بقى الباول اللي إحنا بنشتغل فيها بالزيت، وبندهن كمان وش العجينة ونغطيها ونسيبها تتخمر من نُص ساعة لساعة، ده حسب درجة الحرارة في البلد اللي أنتم فيها. خدت معايا تقريبًا ساعة إلا ربع وبقت شوفوا منظرها عامل إزاي، تحفة، طرية ورطبة وحاجة كده رائعة. بالمّها واخرّج منها الهوا وباكورها كده علشان أبدأ أشتغل بيها وأقطّعها. في ناس بتحتاج إن هي في الخطوة دي تستخدم ميزان، أنا عملتها بالتقريب أو بالتقدير يعني. عملت معايا تقريبًا 16 قطعة من الحجم الوسط اللي أنتم شايفينه ده، كل كورة باخدها أكورها كده في إيديّا شوية بالفّها، أو لو حابين تلفوها على بورد، يعني اشتغلوا بالطريقة اللي تريحكم، وبعدين هاغطيها بفوطة علشان ما تنشفش وأنا شغالة فيها. بنرش رشة بسيطة من الدقيق قبل ما نشتغل، وبعدين بنبدأ نفرد العجينة على شكل دايرة، مش لازم دايرة متساوية أوي يعني، وهاجي بالقطاعة أو بالسكينة وأقطع على شكل علامة زائد، علامة plus يعني من استعملت للحشو هنا cream cheese وحطيت عليها سكر بودرة، ما حطيتش أي حاجة تانية. تقدروا تستعملوا أي حشوة أنتم بتحبوها، ممكن تستعملوا كريم باتيسير، ممكن تستعملوا جبنة حادقة، اللي يعجبكم احشوا بيه، هيطلع جميل برضه. حطيت معلقة واحدة في النُص في الحتة اللي مش مقطوعة، وبعدين هابدأ آخد كل ربع واتنيه من برّه كده والزقه الناحية التانية. بُصّوا هاخد الربع واتنيه من برّه والزقه الناحية التانية.
يا رب تكون واضحة في الكاميرا علشان أنا حاولت بكل الطرق إن الطريقة تبقى ظاهرة قدامكم، إيديا للأسف طالعة في كل لقطة. بصوا شكل الوردة طالعة عامل إزاي، شكلها حلو جدا، ولأن الطريقة دي خفيفة فأنا مش مستعملة زبدة، بس هتلاقوا طلعت مورقة برضو. هوريكم واحدة تانية عشان أسهل عليكم الطريقة. قطعت الدايرة على شكل علامة زائد أو علامة صليب مش كامل لحد الآخر، يعني قطعت الأطراف بس، وبدأت كل ربع أتنيه من بره والزقه من الناحية التانية، وهكذا لحد ما خلصت معايا الوردة. وبنرصهم على مسافات في صينية محطوط فيها ورق زبدة أو مدهونة بالزبدة، وبنغطيهم بفوطة أو كيس بلاستيك، ونبدأ نشوف هنحط إيه على الوش. أنا استخدمت بيضة وعليها نص معلقة فانيليا ومعلقة صغيرة من الخل بضربها كويس وادهن بيها. اللي مش حابب يستعمل بيض خالص لأن الوصفة بتاعة البريوش نفسه من غير بيض، ممكن يستخدم الحليب كفاية قوي. وبكون مسخنة الفرن على درجة حرارة 190، وهاخد مجرد بس ربع ساعة 10 دقايق من تحت وخمس دقايق من فوق تاخد بس اللون الذهبي الرائع. طبعا في اختلاف من فرن لفرن، فانتي بصي عليها كده ووزني الموضوع وشوفي هي محتاجة قد ايه كمان. اول ما تخرجوها من الفرن بالبخاخة رشوا مية على السطح لان ده بيفرق جدا في طراوة العجين، وغطوها بكيس او مفرش بلاستيك لحد ما تهدى خالص. بصوا هتطلع طرية جدا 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 والشكل واضح قدامكم. بدهنها بشوية مربى مخففاهم بمية، مربى مشمش، ممكن تدهنوها بأي حاجة، عسل نحل لو حابين. اللي مش حابب يضيف حاجة مسكرة ممكن يدهنها بزبدة، وبتطلع النتيجة هايلة. هتشوفوا ازاي من جوه طرية وهشة ومورقة طرية طراوة وهشة هشاشة. مش قادرة اقول لكم، غير ان الحشوة كمان اضافت لها طعم ونكهة مميزين. لو الوصفة عجبتكم ما تنسوش لايك وقولوا لي رأيكم في التعليقات، واشوفكم الوصفة الجاية ان شاء الله.